ده اليوم الثالث وخلاص كبرت في دماغي وقررت اعمل مشروع بوكس القطط وكلاب الشارع، وفي الفيديوهات اللي فاتت عرفتوا سبب فكره المشروع، بس الاول عايز اجرب تصميم البوكس. مش عارف ابدا باي مقاس، والتصميم اللي عملته مش مطابق للواقع، وصراحه قلت اروح العب شويه جيم ممكن افوق شويه، والحمد لله جربت على كذا كرتونه ومسكت طرف الخيط، بس برضه في تفاصيل كتيره مش عارف انفذها على الكرتون، يعني زي مثلا طريقه نزول الاكل والشرب عشان نقدر نملى كميات في الصندوق. صراحه مش عارف ممكن الوضع يوصل لايه، بس انا مش هيأس، وتابعوني عشان تعرفوا وصلت لفين.